مساء الخير او صباح الخير على حسب التوقيت اللي بتشوف فيه الفيديو ده. والنهارده الفيديو الثالث في سلسلة تعليم افتر افكت. والنهارده هنشوف مع بعض ازاي نقدر نعمل عداد الارقام ده. الطريقة سهلة وبسيطة وسريعة ومش هتاخد منك وقت، ومش محتاج ان انت تكون خبير في افتر افكت عشان تعملها. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل سبسكرايب لايك وشير، وتنزل تقول لي رأيك تحت في الكومنت، وهتلاقيني سايب لك لينك الانستجرام بتاعي تحت في البايو. هتلاقي عليه كل الاضافات والاكستنشن اللي انت هتبقى محتاجها. وما تنساش برضو تعمل لي فولو هناك على انستجرام. ويلا بينا نبدا الفيديو. واول ما تفتح افتر افكت هنروح ندوس على نيو كومبوزيشن، تظبط المقاسات بتاعتك. بعد كده هتدوس له اوكي. بعد كده هنكتب اي رقم، وليكن انا هكتب 12. بعد كده هنروح عند افكت عند بريسيتس، هنكتب كنترول، وعند السلايدر كنترول هنسحبها ونحطها على التكست بتاعتنا. بعد كده هنظهر التكست. بعد كده عند السكور تكست هنا هندوس edit. وهنا ركز معايا في الأوامر اللي هتتكتب، وأنا هسيبها لكم مكتوبة على الشاشة قدامكم. خد بالك بقى إن الكلمة ودي ركز فيها قوي، عشان دي اللي هتفرق معاك في الأوامر اللي أنت هتكتبها. الكلمة بمجرد ما تظهر قدامك زي كده، كل اللي أنت هتعمله إن أنت هتدوس على زرار التاب عشان تنزل معاك في مربع الأوامر. لازم أن تدوس تاب، إن أنت لو ضفتها بأي طريقة تانية مش هتضاف معاك وهيبقى فيه غلط في الكود. بعد كده هنكمل كتابة الكود بتاعنا. وبرضه أول ما الكلمة هتظهر معانا زي كده هندوس تاب، وبمجرد ما نلاقي إن التكست بتاعتنا ما بين القوسين هنسحب السلايدر هنا ونروح ضايفين السلايدر هنا. بعد كده هنرجع في أول التكست هناك خالص، هنضيف النقطتين اللي جنب بعض. بعد كده مسطرة، هنضيف يساوي، بعد كده أو زائد عفوا. بعد كده هنرجع هنا في النقطتين اللي جنب بعض. أي حاجة إحنا هنكتبها أو أي رمز هنضيفه هو اللي هيظهر جنب الأرقام بتاعتنا. وليكن انا هضيف علامة مئوية مثلا بالشكل ده. زي ما انتم شايفين هنا ظهرت جنب الارقام بتاعتي. كل اللي انا محتاج دلوقتي ان انا اعمله ان انا هبدأ احط في الاول كي فريم، وارجع اطلع مثلا لحد 15 ثانية، واخلي مثلا العلامة بتاعتي المئوية وليكن 100% مثلا. طريقة سهلة وبسيطة جدا، محتاجة بس ان انت تركز في الكود اللي انت هتكتبه. وزي ما قلت لك لازم تتأكد ان الكود وانت بتكتبه دايما تدوس على تاب عشان الكلمة تضاف لمربع الأوامر. بس كده، دي كانت كل حاجة للنهاردة. وما تنساش تعمل سبسكرايب لايك وشير، وتنزل تكتب لي رأيك تحت في الكومنت. وادخل على الانستجرام تقدر تبعت لي كل اللي انت طبقته، وتعمل لي فولو هناك على الانستجرام. سلام.